معدل بكالوريا 2020 برعاية معدل 9 تحسرت له مكة. خلاص ما بقاش بزاف يردونا الباك، هي باينة انا ما نجيبوش. Pourtant كان عندي الوقت، لو كان زيرت روحي غير شوية باينة نديه. 7 أشهر كانوا في يدي. أرسلها إلى 10 أشخاص وسوف يصلك خبر مفرح الليلة. OK، envoyer envoyer envoyer. خبر عاجل، جميع واحد جا معدل 9 يباسيوه. ها؟ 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 وابا الله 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 يا بلاد الله. باك 2020. هذا الفيديو نهضروا على نتائج الباك في هذا العام. كاين اللي جابو يفرح ويزهى. ايه 12 جبت الباك. Allez! كاين اللي ما جابوش بصح ثاني يفرح ويزهى. واو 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 اصبر اصبر، لكن انت ما جبتش الباك. واش وحنا ما نزهاوش؟ 7 شهور وانا نسنى هذه اللحظة. Allez! جيب لي fumigène، جيب جيب. واكدوا لي على جماعة الصفوف الاخيرة كي كامل الاساتذة كانوا يضحكوا عليهم، يستشفاو فيهم، كي يجيبوا معدل 9 ويطلعوا la fac، يحسوا رواحهم شواكر. لا لا خويا ما تصورش معايا. يرحم بابك خويا، تصويره واحدة برك انت اسطورة. يا يما غمز لي، شتيه غمز لي. واكدوا لي على هذاك اللي كان يستشفى فيك، كان يضحك عليك وكان يقول لك jamais تدي الباك وجبتو. ها انا قلت لك الباك هذا العام يجي صعيب، انت ما حبيتش تريفيزي، كان في يديك 7 شهور ما حبيتش تريفيزي، كانت occasion ليك. ها شح والله غير ما تدي الباك، والله غير الجامعة jamais تشوفها في حياتك. خبر عاجل، اللي عنده معدل 9 يباسي. ها صاي ربي يخلص يا راني نستشفى، يا غي شوف بعيني يا من بعيد وكحل، من بعيد نستشفى يا عدو يا راه يخلص. وكاين هذاك اللي ما عندوش زهر 8.99. قال لك الباك هذا العام 9 يباسيو، يدق يخرجوا النتائج 8.99. À ce point ما عنديش زهر. بصح بنعرف اللي جا معدل 9 واش يعطيولو في les choix. Yes جبت الباك 9. دوك نشوفوا les choix. قطع اظافر الماعز، غسل الملابس الداخلية، تنظيف الابط للناس. المهم جبنا الباك. المهم نقرا في la fac. Malgré تفرح كي تدي معدل 9، بصح شومه شوية خوك صغير يقرا في الابتدائي يدي معدل خير منك. ايه راني مع الاساطير، جبت 9 معدل. يا اخي جايح يا اخي حمار، انا جبت 9.57 سبقتك. اتخيل معايا هذاك اللي جا معدل 9 يكبر ويولي مهندس. Donc voilà داري حبيتها تكون هكايا، فيها les escaliers، زوج طواقي مقابلين الباب، قرمود كبير. كملت، هاك تفضل. ولي جا معدل 10 هذا العام راحت الهيبة تاع معدل 10، يحس روحو كيما الاخ الوسطاني، ما كاش اللي يفرح له. ايه خوتي جبت الباك ب10، باركولي. مليح مليح، مبروك خو مبروك. صحتك يا خوتي. سمعوا التالية، مهدي جاب 9 معدل، قالك دعوه راهي مخلطه في حومته، روحوا نهبطوا لعندو. ايه يا الدنيا، يحصل على الايام اللي كان يدير معدل 10 كان يديروا له عرس، دوكا ولاو يضحكوا عليه. خوتي راهي خلص الفيديو، ان شاء الله كامل تنجحوا، ان شاء الله كامل تديو الباك تاعكم. اللي جاب 9، اللي جاب 10، اللي جابوا 12، 15، صحتكم كامل. Bref فرحت لكم، هذا القرار الدولة دارتو ماشي هما، صحتكم وخلاص. طاقي كامل كلاستك وكامل اللي يقراو معاك في les commentaires، طاقي كامل جماعة الباك، ان شاء الله تنجحوا كامل وان شاء الله كامل طلعوا la fac. وما تنساش تابونيني باش نلاقيك جديد. هاوليكم الانستغرام تاعي، abonner ولا غير sérieux abonner تربح كليفوني.